نلتقي من جديد أيها الأصدقاء في فكرة برمجية جديدة التي هي قائمة منسدلة موجودة ضمن نموذج. وهذه القائمة عملها أنها مربوطة مع هذا العمود. هذا العمود لديه بيانات مكررة وبيانات فارغة. نلاحظ أنه هنا يوجد بالسطر 8 لا يوجد بيانات، وجان مكرر مع جان وجابي مكرر مع جابي. فإذا هذه القائمة الآن سوف تعرض البيانات من دون الفوارق ومن دون المكرر. لنلاحظ مع بعض. عندما ننقل هذا الزر تتفعل البرمجة وتعطينا النتيجة. الآن سوف نشاهد نتيجة مباشرة ثم نشرح الأسطر البرمجي. تم ظهور الأسماء ومن دون ظهور الفراغ ومن دون تكرار الأسماء. لنلاحظ ما تم تسجيله. تم تسجيل الأسطر البرمجية القليلة التي تعالج هذا الموضوع. السطر الأول متغير يأخذ عدد الصفوف الموجودة. السطر الثاني مجال، يبرمج مجال A2 إلى AIR التي هي تحتفظ بالرقم الذي شاهدناه. أما المتغير الثالث فهو عبارة إنها object ليس مجال، هو عبارة عن إحضار أو إنشاء مصفوفة لتحتفظ بهذه البيانات التي سوف تدرج. وتبدأ الحلقة لتقول أن كل الخلايا التابعة إلى العدد الموجود فيه بهذا المجال A2 إلى A كذا. ماذا سوف نفعل بهذا المجال؟ سوف نقول إذا كانت الخلية المفعلة لا تساوي فراغ ويوجد شرط آخر لكي تختار ولا يساوي المتغير أنه موجود في الخلية، إنه موجود في المصفوفة التي سوف تضاف. إذا تحقق الشرطين أضف إلى المصفوفة الجديدة الخلية التي نحن نقف عليها، وبذلك الفور تعالج إلى أن ننتهي من RNG. أما في النهاية يقال للأرقام المستدلة أن اللائحة الخاصة بك تؤخذ من هذا المتغير وننهي عمل المصفوفة. من الأفكار المهمة جدا. الآن سوف نلاحظ التنفيذ خطوة بخطوة. لاحظ أننا الآن عندما نختار تتفاعل. AR تأخذ عدد 10، أما المتغير RMG نلاحظ أنه يأخذ البيانات ويسمي كل بيان. نلاحظ أنه دخل إلى العمود واستكشف ما يحتويه وسجل ضمن مصفوفته. أما المتغير الذي هو object يستدعي البرمجة، ولنلاحظ الآن أنه يقوم بالاستدعاء. الفور تقوم بأخذ كل الخلايا الموجودة في هذا المجال إلى 11، والآن يقال للCL
الCL التي هي تحتوي على هذه البيانات، ويقال لها إذا كانت الخلية التي نقف عليها لا تساوي الفراغ وهي غير موجودة ضمن القائمة، فإذا يجب الإضافة. نلاحظ أنها تمت إضافتها، وتنتهي البرمجة وننتقل إلى مجال آخر أيضا يتم فيه البرمجة. أما سوف توقف البرمجة في 1 2 3 4 5 6 في السادسة. في الستة هي 2 3 4 5. الآن سوف تقف البرمجة لأن الموجود الخلية التي نقف عليها إنها موجودة ضمن مجال المصفوفة، ولذلك يتم تجاهلها. والأخرى أيضا إنها تساوي الفراغ، أيضا يتم تجاهلها. والأخرى أيضا يتم تجاهلها لأنه لدينا جان. أما آخر واحد فإنه نحصل على البيانات. ونلاحظ هنا أننا بقي لدينا كلمة إبراهيم تم إدراجه هنا. ونطلب من القائمة المستدلة أن تأخذ بيانات، ونطلب من المصفوفة الحذف أو إنهاء العمل، فيظهر لدينا الأسماء وهي بدون تكرار وبدون مسافة. البرمجة جميلة جدا ومهمة لعملنا. أرجو أن تستفيدوا من هذه الأفكار ويكون برنامجكم قوي ومميز. بأمان الله، نلتقي غدا إن شاء الله.